السلام عليكم. بون، ماشي من طبيعتي باش ندير جوج فيديوهات متابعين نهار تابع نهار. بوتيت جو لي في اون دو فوا با بلوس، ولكن هاد النوبة حيت سمعت شي فيديوهات اليوم تفرجت في شي فيديوهات اللي قالوا لي هادوك الفيديوهات سي الهواري، وخصك تنوض دير اون ميز او بوان اون فوا بور توت et tu essayes d'expliquer aux youtubeurs algériens ce qu'est. D'abord, il faut leur expliquer ce qu'est la récupération du Maroc, du Sahara par le Maroc. Et aussi essayer de leur expliquer ce qu'est l'intangibilité des frontières héritées du colonialisme. حيت دابا هادوك الناس الجزائريين بالاخص ما كندويش دوك المكلخين في الجزائريين اللي كيديروا دي فيديو يوتيوب. ils savent pas de quoi parler, ils ne connaissent pas ce qu'est la politique, ce qu'est la politique internationale. ما كيعرفوش، فهمتي؟ غير كيجيو كيتكلموا بحال دي بيروكي. اي اون بليس دو سا هما كاينين في يوتيوب غير كيدوروا شويه ورا المصروف، فهمتي؟ كيقولوا على الله وعسى الى جمعوا شي فرانكات من عند يوتيوب، هذاك الشيء اش كيتكلموا، مي اون فري سونس دو تيرم راه ما عارفينش اشنو. الوغ مينا هنا دابا دروك اون بروميي ليو انا بغيت نتكلم لدوك لي جورناليست الجيريان، با كو لي جورناليست، لي بيرسون كولتيفي زعما اللي عندهم دي باجاج انتيليكتويال، وكيمشوا باغ اكزومبل كيجلسوا كيعيطوا عليهم صحاب فرانس 24، صحاب الجزيره، صحاب اي كي دون لور افي، فهمتي؟ ça peut être des politiciens, ça peut être des personnes, enfin des personnes avisées sur la politique internationale et sur l'histoire aussi، فهمتي؟ أنا مع هادوك الناس مع من بغيت نتحدث اليوم. ce qu'est l'intangibilité des frontières héritées du colonialisme. دابا الجزائريين هادوك اليوتيوبر الجزائريين شادين هذاك المقطع ديال هذا القانون الدولي، فماشي قانون دولي، سي جوست على شال افريكان دار باش علاش شكون اللي تشجع يدار هذا القانون. هذا القانون على نطاق لو يو ا قبل افون دو بارلي دو لونيون افريكان. لو يو ا حيتاش كان في افريقيا كانوا شي دول مستقلين، شي دول باقيين ما مستقلين، وشي دول تستقلوا وتعطات لهم تلصقات لهم شي اراضي اللي ما هياش ديالهم. جوستومون سي لو كا دو l'Algérie qui a hérité de beaucoup de territoires qui ne sont pas les leurs، فهمتي؟ لي تيريتوار ما دياولهاش هذوك لي تيريتوار. الوغ هذا القانون هذا البوند عرفتي راه من جنتي والناس، سي كومون دي c'est du pain béni pour elle. Pour l'Algérie, c'est du pain béni. Le canon les territoires, enfin l'intangibilité des frontières héritées du colonialisme. زعما ملي مشى الاستعمار صافي داك الشيء اللي خلى الاستعمار هو اللي غيكون، وما خص واحد اخر ما يتكلمش، فهمتي؟ ها اللي بغيت نفهمكم. ولكن انا هذوك الناس اللي كيتحسب راسهم قاريين وفاهمين وكل شيء، هاد البند ne s'applique pas au Maroc. Ah, vous allez me dire pourquoi pas le Maroc et les autres pays? Je vais vous expliquer tout simplement que il ne s'applique pas au Maroc. Surtout quand j'ai entendu un gars ce matin dans une vidéo qui a été l'idée البارح je crois, ou bien aujourd'hui, enfin البارح داز la vidéo France 24 entre deux personnes, une marocaine et une autre algérienne, et que bon, chacun argumente à sa façon. Et j'ai entendu l'Algérien qui يتكلم على الاستقلال ديال الجزائر والاستقلال ديال المغرب. المغاربه استقلوا في 56 والجزائر استقلت 62. Voilà, c'est dit. Alors moi je vais expliquer à ce gars-là, j'espère que peut-être il m'écoute ou je ne sais pas.
كو بوتيت شي واحد النهار هاد لا فيديو تلحق ليه. اللي دار واحد الجلسه البارح في فرونس 24 مع واحد مغربي. المغرب راه ما استقلش. المغرب اسمعني نقول لكم، moi je le dis peut-être même s'il faut que je contredis داك الشيء ديال الحكومه المغربيه ولا المخزن المغربي، ولا المغرب راه ما تستقلش في 56. المغرب راه ما استقلش. امتى كنقولوا واحد البلاد مستقله؟ استقلات ملي كتكون الاراضي ديالها كلها ليبر، تحررات. ولكن في 56 الاراضي المغربيه ما كانتش تحررات، كانت باقيه طرفيه، كانت باقيه سيدي افني، كانت باقيه الصحراء، باقيه الان باقيه سبته ومليليه اللي ما تحروش. الوغ كيف انتم تقولوا لي المغرب استقل في 56؟ المغرب ما استقلش في 56. المغرب ما استقل وباقي ما استقل، باقي عند الاراضي ديالو، باقي عنده اراضي محتله. الى جينا نقولوا هذاك، الى سي اون فو ديفيرونسيي سوتا ايميليا ابار، ابا المغرب ما استقل حتى 75 عاد كمل الاستقلال ديالو. ولكن المغرب ما كملش خدا واحد الجزء من الاستقلال ديالو في 56. ولهذا ما يمكنش لينا تنوض هذاك السيد اللي كان يتكلم على هذه قضيه الجزائر استقلت 52، اللي قال الجزائر استقلت في 62 والمغرب استقل في 56. مي سي فو. الجيري استقلت في 62 داكور، وتعطى لها كاع الاراضي اللي خلات لها فرنسا، خلات لها الصحراء، خلات لها اون بارتي دو لا ليبي، خلات لها اون بارتي دو ماروك، توت لا ريجيون دو تيندوفي والمناطق كلها. هيك هذوك النهار الريفيروندوم اللي دار في الجزائر، واش باغيين الجزائر تستقل او لا، هذوك صحاب تيندوف كلهم كتبوا في الورقه oui, nous voulons l'indépendant, nous voulons être indépendants, mais nous sommes marocains. Nous sommes marocains. ملي كيجي يقول لي، ملي هذاك خينا الجزائري كيقول لك باللي ما تقارنش القبائل، ما تقارنش غردايه، ما تقابلش المزاب، ما تقارنش الصحراء ديال الجزائريه مع الصحراء المغربيه. مي سي اكزاكتومون باغي، جو لي ديجا اكسبليكي سور اون دو مي فيديو. في واحد الفيديو كنت درت وفهمت، درت لكم ليستوار ديال، ما غادوش نوض نعاود نجدد كل شيء. راه كيف نتوما فرنسا هو دابا دروك admettons que la France a quitté l'Algérie sans vous donner le Sahara. Est-ce que vous avez eu votre indépendance ou pas? C'est la question que je pose aux Algériens. Si la France avait quitté l'Algérie sans donner le Sahara au nord algérien, ou bien sans donner, si la France avait opté pour créer un territoire kabyle indépendant en pleine Algérie, est-ce qu'on peut dire que l'Algérie a eu son indépendance? لا، يمكن لي ما نقولوا لا. وراه حتى ناس فلان، l'intangibilité des frontières ne s'applique pas au Maroc, puisque le Maroc n'a récupéré, parce que en logique، احنا نتكلموا في la logique. قلتوا l'intangibilité des frontières hérité du colonialisme. اسيدي حنا استقلينا en 56 صافي. الوغ سولون هاد البند، هاد لا لوا، هاد القانون ديال لونيون افريكان ولا شكون اللي جدبوه، الكلب اللي خرجوا، واللي سارتان بيي سا لي انتريسي باسكو عجبهم، حيت جاتهم من جناتي والناس سي دو بان بيني بوغ باسكو اي اوكوب دي تيريتوار ديال الناس اخرين. علاش حنا هما الجزائريين لقاوها مليحه، عجبتهم هاد القضيه، عجبتهم. علاش؟ حيت واحد طرف الارض ديال المغرب شادينو، لقاو الحل صافي. لا خويا راه الانتونجيبيليتي دي فونتيير هيريتي دي كولونياليزم، يلا وسير حيد عليهم من فمهم. فهمتي؟ هادشي اللي بغيت نفهم الشي مكلخين من الصغار ولا مكلخين من الكبار الجزائريين اللي كيحسبوا راسهم كيفهموا. لا، لو ماروك n'a pas été indépendant au vrai sens du terme, puisqu'il n'avait pas recouvré entièrement ses territoires
Comment vous dans ce cas il a كان l'intangibité de frontière نطبقوها وما خصناش كاع المغرب يطالب بطرفايه. ما كانش خصو يطالب بطرفايه، ما كانش خصو يطالب بسيدي افني، ما كانش خصو يطالب بالصحراء. هذا الشيء اللي بغيت نفهم الشيء المكلخين اللي كيجيبوا يديروا كيحاولوا يتهربوا من المقارنه ديال هاد المناطق. الصحراء عندكم سيدي افني، طرفايه، الصحراء، سبته ومليليه، وكاع تندوف اللي باقي ما خديناها ما رجعناها، ولكن يجيب الله شي نهار ان شاء الله اللي غادي يلقوا. ما تخافوش غايجي. راه سمعتوا قال لي عند ربي قريب، لا اقل ولا اكثر. الشيء اللي غنقول غتجي راه سميتو l'histoire se fait et se défait. فهمتي؟ l'histoire ce sont les hommes qui la font، ماشي راه الناس هما اللي كيديروا l'histoire وكيديروا التاريخ. وحتى الجغرافيا راه كتغير. كذب عليك الكذاب اللي كيقول لك الجغرافيا ما كتغيرش. الجغرافيا راه كتغير ميم à l'échelle des continents. فهمتي؟ ميم à l'échelle de la dérive des continents. alors ولهذا كنقول شي وحدين الصبر وشي وحدين واحد المكلخين تا هما في يوتيوب بغاو يبانوا كيسعاو يوتيوب بشي فرانكات يصدق عليهم ou en plus de ça ils se prennent pour des gens زعما ils se prennent au sérieux. فهمتي؟ alors moi je vais leur expliquer. راه سمعوا لي مزيان نقول لكم علاش كيبقى فيهم الحال. شي وحدين كيقول لك علاش كتجبدوا الجزائر، علاش كتجبدوا الجزائر في هاد قضيه الصحراء. انا دوك الكلاب دوك ولاد الحرام اللي المشكل دابا راهم عارفين وكيديروا راسهم ما عارفينش. ils font l'ignorant, ils font exprès d'ignorer la chose. Comme quoi, mais où se trouve le Polisario? Il est bien chez eux. C'est pas plus tard qu'aujourd'hui j'ai lu l'article comme quoi le Polisario a condamné 15 trafiquants marocains. Et où c'est qu'il les a condamnés? دابا هانتم شوف النفاق ديال هادو ولاد الحرام. النفاق ديالهم. Polisario, il a condamné 15 Marocains. Mais Polisario, où c'est qu'il se trouve? Il se trouve en Algérie. Est-ce qu'il y a de justice en Algérie? Est-ce qu'il y a de pays en Algérie? Est-ce qu'il y a de... Comment ça? Le Polisario se trouve à Tindouf, en plein pays, en pleine Algérie. Alors, il faudrait savoir. Est-ce que هذيك تندوف جزائرية أو لا؟ ملي ولات ولات حكومة تما ولات محاكم تما اللي كيحكموا على الجزائريين. alors il faudrait savoir ولا شنو dans ce cas دابا خصكم تعرفوا. انا دابا كنتجه للمغاربه والله القسم que l'Algérie fait tout pour que le Polisario puisse exister médiatiquement. Elle fait tout pour que les gens écrivent, les journalistes parlent du Polisario. L'Algérie, c'est ça son travail. Elle ne veut pas زعما البوليزاريو يتنسى على الساحه الدوليه. وديما بحال شي عافيه كتقدي النوبه كتلوح فيها العود. ما خصهاش هذيك العافيه تطفى، ما خصهاش. راه دوبوي 42 ans وهاد العافيه شاعله، و 42 عام والجزائر كتلوح العويدات ديال العافيه pour que elle ne s'éteigne jamais et que tout le monde continue à parler du Polisario, qu'on n'oublie pas le Polisario. C'est ça l'Algérie, c'est ça. Quitte même à laisser un peu de sa souveraineté, un bout de territoire qu'elle a légué. jamais يخرجهم من تم هذوك بوليزاريو، jamais يخرجهم ليكم. ولو كاع غدا قضيه الصحراء تقاده راه هذوك تما ما غاديش يبغوا يمشوا ليكم من تم. شي وحدين بعدا شي وحدين ما غايبغوش، حيت ملي الا كان شي غدا ولا بعد غدا غادي تقاد الامور المتحده قد صاف شافت الفضيحه،
ديال الجزائر شافت داك لو جو algérien qu'elle est en train de jouer que l'ONU s'est aperçu de la magouille algérienne qu'elle fait tout pour faire durer cette histoire du Sahara, ce problème elle fait tout l'Algérie pour le faire durer le plus longtemps possible pour déjà premièrement pour occuper son peuple que c'est la faute du Maroc. Pourquoi il faut toujours un responsable pour toute chose qui se produit. L'Algérie, il lui faut un responsable. C'est le Maroc. Bientôt, c'est le Maroc. C'est à cause du Maroc que tous les Algériens sont en train. غادي يلحقوا صمتوا واحد الوقت. عقلوا الهضره اللي كنقول لكم. غادي يلحق واحد الوقت اللي غايقول لك سي لا فوت دو ماروك حيت الجزائريين كلهم كيخويو كيحرقوا في الميديتيراني وشي وحدين فيهم كياكلوا الحوت شي وحدين فهمتي وشي وحدين كيموتوا شي وحدين كيغرقوا شي وحدين فهمتي غدا اللي غايقولوا لا tous les problèmes algériens مستقبلا غادي ميم غدا غايقولوا لك البترول يتقادا ولا الغاز يتقادا مي سي لا فوت او ماروكان 1000 مليار دو دولار مشات سي لا فوت او ماروكان توت لا فوت دي ماروكان. نرجع للقضيه سميتو هذوك الناس اللي انا غنقول دابا هذوك الناس اللي كي بارل ديال الاستقلال وداكشي اللي كيدويو بالاخص دوك اللي كيدويو على الصحراء. Donnez-moi juste 30 secondes le temps de relancer هاد سميتو voilà et hop on repart à zéro. Voilà, on fait un diaporama comme ça l'écran ne sera pas noir et on continue de discuter. Voilà, je disais que هذيك الناس اللي كيقولوا لك علاش تجبدوا الجزائر واللي انا قلت راه سي باسكو سي l'Algérie qui a fait en sorte راه سون l'Algérie كنقولها لكم نعاود نقولها لك شحال من فيديو قلتها فيها راه والله القسم لو كان ما كانش l'Algérie بيان سور ملي كنقول l'Algérie كنقول بومديان بوخروبه فهمتي شتي لو كان ما كانش هذاك ولد الحرام والله الا قضيه الصحراء عمرها ما تكون. لو كان هذا الشيء قضيه الصحراء دازت بحال طرفايه. علاش ما تكلموش الجزائريين في طرفايه؟ علاش الجزائريين ما تكلموش في سيدي افني؟ ما تكلموا غير في الصحراء فهمتي؟ علاش؟ حيتاش سيدي افني ولا طرفايه ما عندهمش دي فرونتيير افيك الجيري باش يمكن ليهم هما يدوزوا داك لي مين دوك الحديد اللي عندهم تما في حسير ميلات يدوزوه المحيط الاطلسي. L'Algérie, qu'est-ce qui l'intéresse dans toute cette affaire? C'est d'abord, c'est d'avoir يكون عندها واحد المنفذ une sortie sur la façade atlantique. C'est ce qu'elle va gagner. Et en même temps, d'une pierre deux coups, ça lui permettra d'encercler le Maroc. Et puis de faire en sorte que le Maroc n'aura plus de territoire commun avec le reste de l'Afrique. بغات تقطع الجذور ديال المغرب اللي مزروعين في افريقيا. الجزائر حلفات قالت لك اسيدي لا غادي نقطعهم انايا خصني ندور انا بالمغرب كله. المغرب غادي يولي بحال شكل جزيره بغاتو. وهذا اللي هي دوك الحكام الجزائريين ديك لا ساجيس ديك الرزانه والعقل اللي ربي ما عطاهاش ليهم ما رزقهمش الله بالعقل. اش غادي دير فهمتي؟ لو كانوا حيت tout le monde tous les pays tous les chefs d'état tous les personnes qui sont venus فهاد قضيه لي بيتر فون فالسوم داك لو سميتو اللي قال لهم راه مستحيل هذا الشيء اللي كتطلب الجزائر يكون الريفرندوم راه مستحيل منه فهمتي؟ راه هادشي اللي كيعطي المغرب عطاهم لوتونومي والله ماشي الله يجعل البركه سي لارجومون سوفيزون il peut pas aller plus loin c'est un territoire qui normalement هاد لوتونومي. بون سمحوا لي وقع لي واحد الانقطاع مي بون غادي نكملوا الهضره ديالنا اللي كنت كنقول هاد المغرب ما يمكنش ليه يمشي او دولا دو لوتونومي. هاد الشيء اللي المغرب فهم للجزائر فهم الامم المتحده والصحراويين اللي على برا
فهمتي؟ هذه يديروها في راسهم باللي المغرب ما يمكنش يمشي اكثر من داك الشيء اللي عطى، وبغاو او كرهوا ما بغاوش يديروا لي في جهدهم. اي والمغرب هو موجود. فهمتي؟ المهم دابا خصني نرجع لواحد الهضره اللي مهمه. جي كيلكو بروبليم في هذا لونجيستمون ديال هاد لا فيديو. اون بون بارتي تمحات ليا، مي بون جو في روبروند لو ترافاي. فين مشات لي الهضره؟ انا كنت قلت لكم على قضيه الشي الجزائريين اللي ما عارفينش التاريخ، ما عارفينش التاريخ ديال المغرب، اللي كيقولوا لك باللي راه نتوما ما جيتو ما طلبتوا الصحراء في كنتو قبل من 75، قبل حتى ناضوا البوليزاريو، عاد نتوما نطوا بغيتوا خديتوا لهم الصحراء اللي هما ناضلوا من اجلها. فهمتي؟ غادي نجي نفهمهم بعدا. اولا راني ديجا تكلمت انا على واحد الحرب وقعت ما بين لاغمي دو سود ماروكان. كانت عندنا واحد لارمي كتسمى لارمي دو سود ماروكان. كانت مقابله المناطق الجنوبيه اللي داروا حرب مع السبنيول. هذيك الحرب كتسمى لوبيراسيون ايكوفيون. فهمتي؟ اللي المغاربه كانوا قربوا يشدوا الصحراء، لولا كان الفرنسيس اللي جاو عاونوهم. وهذوك سوء الحظ، هذوك فرنساويين منين جاو من الجزائر. من الجزائر ناضوا حيت كانوا الرجال في الجزائر. هذوك الصحراء، هذوك لي فرنسي ما يبقاوش تما باش هما اللي يجيو يعاونوا السبنيول ضد المغرب. وهذاك الشيء علاش جراو اما جميع المدن الصحراويه كانت تحررت واحد الوقت، ولي اسبانيول بقاو محصورين في لي كازيرن. وجاو لي فرونسي تقريبا ب 400 شار. عرفت شنو جايبين معاهم 400 شار، وجاو هجموا على الصحراء وبقاو كيضربوا في المغاربه وهما والصحراويين وكل شيء. المهم ils se sont repliés vers le sud du Maroc. هذه الاولى في الحاجات. حنا رانا كنا ضربنا على الصحراء افون ميم ليكزيستونس دو لالجيري. علاش كنقول هذه الهضره افون ليكزيستونس دو لالجيري؟ باسكو اوجوردي سمعت واحد المكلخ دار واحد الفيديو كيتحسب راسو ما عرفتش هو ما يكوني غيان سور ليستوار دو ماروك. كيجي قال لك علاش كتجبدوا الجزائر؟ علاش محمد السادس à l'occasion de la marche verte قال باللي حنا طلبنا الصحراء avant l'Algérie, avant l'existence de l'Algérie. Mais c'est vrai parce que si قالك علاش جبدوا l'Algérie علاش جبدوها؟ l'Algérie استقلت en 62 علاش جبدوها؟ مي كنجبدوها باسكو سي لالجيري. واش علاش ما بغيتوش تفهموا يا المكلخين كو سي لالجيري كي هي اللي دايره هذا المشكل الصحراء؟ سي با لو ماروك. الماروك راه غا استرجع بلادو، استرجع الارض ديالو كيف استرجع قبل سيدي افني، كيف استرجع قبل طرفايه، استرجع كمل بالصحراء. هذا الشيء علاش حنا وشكون اللي دابا ما خلاناش نوضوا نقوموا الثوره الاقتصاديه التنميه وكل شيء؟ شكون اللي موقفنا؟ شكون؟ راه الجزائر هي اللي موقفانا، ما خلاتناش نزيدوا قدام. الملايير ديال الدراهم اللي كندخلوا كنشرو بهم السلاح باش نحاميو على راسنا، في بلاصه اللي غادي نديروهم حنايا في التنميه ما كنديروش في التنميه. على قبلاش الجزائر حتى هي راهي بركه غا كتسلح ما عرفتش باغيه عند المغرب. فهمتي علاه؟ من كتسمع واش كتسلح بهذه الدرجه كاع باش تقضي على الارهاب راه غير بالكلاشنيكوف تقضي عليه، ماشي بالطيارات والمدافع والدبابات والكاميوات وقوت. فهمتي؟ هذا الشيء اللي خصكم تفهموا. ولهذا بغيت نقول حنايا، انا علاش دابا درت لكم الفيديو باش نوريكم واحد اون 58 في 58 ديجا قبل من كتقولوا نتوما 75 عاد تكلموا على الصحراء. حيت نتوما قارينش، ما عارفينش، ما كتقراوش، ما كتقفوا، ما كتشوفوا والو. كتشوف ديك الانترنت دايرينها غير التسليه، ما دايريناش باش تعلموا، باش تعرفوا واش كاين. فهمتي؟ بون الو واش بغيت نقول لكم في 58 غادي نقول لكم اش وقع. ها انتم تبعوا معايا هذا الحدث.
ودابا دروك تبعوا معايا الحدث. هادشي راه واقع في لو 25 فيفريي 58. هو تصنتو. Pero el interés de Marruecos en el Sáhara Occidental se había reavivado. En febrero de 1958, mientras se llevaba a cabo la Operación Esponja, el rey Mohamed dejó por primera vez claras las intenciones de Marruecos en un discurso pronunciado en la pequeña localidad sureña de Mohamed. الور كيف وريتكم ديجا في 58 قبل ما تكون الجزائر ما كان عندهاش وجود بوليزاريو خلاص، فهمتي؟ ولهذا خصكم تفهموا باللي حنا راه ماشي جينا وطلبنا الصحراء كيف راه مكتوب هنا راه سي تالمون بيان اكسبليكي. وشكون اللي كيهضر هنايا راه واحد الصحفي كو جيستيم انورميمون، وهو جون دانييل. كان سيتي ان جورناليست عند لو نوفيل اوبسيرفاتور. سيتي اون بيرسون اجي بيان سور، ورزين وكيعرف اش كيقول، اي تري ريسبكتي باسكو سيتي كيلكان دو، سيتي ان فري جورناليست، ماشي هذوك لي جورناليست اللي كيتباعوا وتشراو، فهمتي؟ وهذاك الور هانتوما غادي نقرا لكم هنا وغتقراو معايا، غتتبعوا ليا معايا. هاد لارتيكل تكتب او 1913 فاش صرح جون دانييل داكشي اللي وقع. جاو عنده شي صحفيين قالوا لي جبد لينا قضيه 75 ملي تلاقيتي مع بومدين اش وقع، عاود لينا. وبدا كيعاود ليهم جون دانييل، فهمتي؟ À travers son récit, Jean Daniel apporte un éclairage d'une valeur historique certaine, d'une valeur historique certaine, au sujet d'un épisode peu connu des relations maroco-algériennes. Il raconte comment en 1975, le président Boumedienne avait accueilli l'annonce de la marche verte. غادي نقرا لكم كنت ملي من بعد ملي غنلقى شي حاجه فريمون علاش نأكد. Rappelons rapidement le contexte. En 1975, le Maroc avait demandé l'arbitrage de la Cour internationale de justice au sujet du différend qui l'opposait à l'Espagne concernant la récupération du Sahara. Donc, حنا en 58 كنا كنطالبوا بالصحراء. هو فهموا دابا مزيان المهم. En 63 واحد المذكرات حطات في الامم المتحده كاينه حاليا في 63. وفي ملي يلاه استقل المغرب، ملي يلاه سوا ديزون استقل، حيت انا بوغ موا ما استقلش، حيت باقي كانت شحال من منطقه ديال المغرب باقي مستعمره. كيف هذاك شنو نسميو استقلال؟ الاستقلال ادمنستراتيف داكور، ولكن الاستقلال الارضي راه باقي ما كان استقلال. كانت في 56 كانت طرفايه شادين اسبانيول، كانت سيدي افرين شادينو اسبانيول، كانت الصحراء شادينو اسبانيول، وحتى المناطق الصحراويه، الصحراء اورينتال الشرقيه باقي الان الى يومنا هذا شادين الجزائريين. هذاك الشيء اش كنقول لكم انا، هذه قضيه لانتونجيبيليتي دي فرونتيير جاتهم من جناتي والناس، فهمتي؟ حيت هما صافي فرنسا خلات لهم الصحراء المغربيه، خلات لهم الصحراء الاخرى، خلات لهم واحد الطرف ديال ليبيا، خلات صافي، وهما مساعدهم علاش غادي ينوضوا يقسموا طرف من البلاد وخلوهم ما ديالهمش. هذا الشيء اللي خصكم تعرفوا. نكملوا حنا قرايتنا. حنا ملي في 73 في 63 شفنا باللي راه درنا مذكره في الجزائر وبقينا كنطالبوا في اسبانيول. حيت حنا خصكم تعرفوا واحد القضيه، المغرب بلاد حوار، حنا كنبغوا الحوار ما كنبغوش العنف. كنتذاكروا مع اسبانيول داك الايامات كتعقلوا راه كان فرانكو، كان واحد المتشدد منه ما كان داكشي كيحمل كاع العرب، هذاك فرانكو، فهمتي؟ ولهذا
بقى كيجرجر وملي لحقات السبعينات، لحقات 73 72 بعد بدا كنحس الحسن الثاني بدا كيحس بومديان، كيشم فيه الريحه ديال عنده الطمع ديال الصحراء. علاش؟ حيت في ذاك الايامات كانوا كيتذاكروا المغاربه والجزائريين على المناطق الصحراويه اللي هو تندوفوا في المناطق اللي فيهم المناجم، فيهم الحديد، فيهم les minerais. Alors, bon, ils se sont mis d'accord entre Marocains et Algériens pour constituer des sociétés mixtes, et en même temps que de l'exploitation de ce minerai va transiter par l'intermédiaire d'un chemin de fer de Tindouf jusqu'à Sahara, quand le Maroc va récupérer son Sahara. Et Hassan Tani, dans les années 73 et 74 et ainsi de suite, بدا كيشم في ذاك بوخروبه ريحه الغدر. هذاك هو الغدار، هذوك من الكلاب غداره، فهمتي؟ لا هو ولا بوتفليقه راه غداره. لا بروف سي كو فوالا il a vécu au Maroc. ils ont tous vécu au Maroc. كلهم عاشوا في المغرب، كلهم عاشوا في خير المغرب، كلهم وهم غدروا بالمغرب. باش كتعرفوا كنقول لكم هذوك الناس غداره هذوك سي فري سونس دي تريتر، فهمتي؟ والمهم ناض الحسن الثاني قال باش ما نطولش في هذه القضيه هذه، ناض حط الدوسي في لا كور دو جوستيس انترناسيونال ديال لاي. كيطالب لا كور دو جوستيس انترناسيونال، كيقول لها قولي لينا هاد الارض واش كانت خاليه. فهمتي؟ الطلب ديال المغرب هو هذا، ها لا بروف سي كو فوالا. واش كانت عندنا، وكيقول له قال لها قولي لينا واش ما كانتش شي معالقه البيعه، واش هذوك الناس الساكنين اللي كانوا تما اذا ما كانتش خاليه دونك اوتوماتيكمون كانوا فيها الناس، واش هذوك الناس اللي كانوا تما واش كانوا كيطيعوا المغرب او لا، واش كانوا كيبيعوا المغرب او لا. والجواب ديال لا كور دو جوستيس انترناسيونال، لا كور ayant reconnu sa compétence que le Sahara n'était pas terra nullius avant l'occupation espagnole. اش معناتها؟ كنترجم العربان اللي ما كيعرفوش، اللي حيت اغلبيه ديال الجزائريين ما كيعرفوش يقراو الفرنساويه، خصنا لا بد من نترجم لهم. هذاك لاكور المهم المحكمه الدوليه كتقول باللي هذيك الارض ديال الصحراء ما كانش ارض خاليه، وكانوا فيها السكان قبل من ما يجوا الاسبانيول يستعمروها، وهادوك السكان كانوا كيطيعوا، كانوا يديروا البيعه للمالك ديال الملوك المغرب. مكتوبه هما كيقولها، فهمتي؟ هادشي اللي بغيت تكون تفهموا. وصافي حنا داكشي كافينا، الارض ما كانتش خاويه، كانوا فيها هادوك الناس، كانوا فيها الصحراويين، والصحراويين ديك الساعه كانوا كيطيعوا الملك، كيطيعوا ملوك المغرب. حنا كافينا. الباقي اللي غتقول لاكور c'était pour faire plaisir à l'Algérie et pour faire plaisir à l'Espagne، باش يبقى. وكتعرفوا نقول لكم واحد القضيه، وهذاك لو جوجمون ديال لاكور راه هو حتى هو عقد الامور. لو كان ما تزادش ديك الهضره اللي حنا ما طلبناش هذاك الهضره اللي غتقال. عطاو للجزائر فاش تعض، فاش تشد، قالوا لها هاكي انتيا هاكي باش تبقاي ديما تبرزطي المغرب. والالجيري طاحت في الفخ ديال عضات هذيك قضيه الريفراندوم لوتو ديتيرميناسيون، بقات شاداها وبها دابا في اي محفل دولي الريفراندوم لوتو ديتيرميناسيون داكشي. وبعد 42 عام 42 ans et elle est en train de faire chier le Maroc pour cette histoire de référendum et de autodétermination. فهمتي؟ بزاف هادشي عليك انتيا، بزاف عليك. ضيعتي شعبين، هاد الحكام الجزائريين منهم هاد ولد الحرام اللي حاليا باقي عاد كيحكم في الجزائر، حيت هو كان صديق ديال بوتفليقه ديال بومديان، وهو اللي كان لا ماتيير غريز ديالو، المخ ديالو، التفكير، هذاك الشيء كلشي كانوا كيفكروا بجوج. كلشي ماشي، راه ما تنساوش هذا الشيء، راه ما دوبوي 65 هو هذاك ولد الحرام اللي تيميني دي زافير زيترونجير، ما تنساوش هذا الشيء. ولهذا نقول لك الور
Alors bon, دوبا نكمل لكم القرايه ديال هذا الارتيكل هذا. Quelques heures plus tard, coïncidence, جون دانيال rencontré هواري بومدين، حيت كان عرضوا قال اجي نديروا واحد كان هذاك جون دانيال كان طلب واحد الانترفيو، وفعلا هذاك النهار قبلها بومدين قال لها اجي نديروا الانترفيو. الوغ نطلع لكم هنا الفوق هذاك مثلا sans préavis j'ai obtenu soudain ce jour-là une interview du président Boumedienne. De longue date, j'entretenais avec lui les meilleures relations. Avec moi, il ne faisait pas mine de parler qu'arabe. Il s'exprimait sans embarras dans un français très correct. J'ai été reçu au palais du gouvernement dans une salle en pleine effervescence. Ouvriers et électriciens s'affairaient à installer une sorte de studio de télévision avec écran, ce qui n'était pas commun à l'époque. Boumedienne a fait une entrée assez théâtrale, son burnous habituel aux épaules. Son visage aux traits ascétiques et graves accentuait son allure majestueuse. Le geste souverain, la démarche auguste, il visait à imposer à tous les regards. Il se prenait trop au sérieux et tenait à ce que son interlocuteur le ressente. Bon, d'abord, c'était juste de la présentation. D'emblée, nous avons parlé de la marche verte, annoncée quelques heures plus tôt. Il ne cachait pas sa colère, sans l'extérioriser brutalement. ملي بداو كيتذكروا على المسيره الخضراء كنفهم لدوك الناس اللي ما كيقرايش فرنساويه، ملي بدا جون دانيال كيتذكر مع بومديان على المسيره الخضراء، بومديان منيروي ولكن ما بينش لجون دانيال النرفازه ديالو، فهمتي؟ il restait très maître de lui jusqu'à ce qu'à l'écran apparaissent les images du roi Hassan II prononçant un discours. وبقى السيد عيا ما شاد محصر النرفزه ديالو السيد عرفتي بغى يترقع بالنرفزه، ولكن غير بانت ليه الصوره ديال الحسن الثاني في التلفازه، حيت واحد التلفازه كانوا يلا كيركبوا فيها ويلا شعلات، ملي شعلات تشبان ليه الحسن الثاني. وهنا ديك اللحظه بومديان لو فيزاج دو بومديان سي ميتامورفوزي، وجهه تغير، ما بقاش بومديان اللي كان قبل، ولا واحد بومديان اخر، فهمتي؟ Un mélange de sourire nerveux et de fureur crispait son visage. Un moment, le roi parle de l'Algérie sur un ton conciliant et amical. الملك في ذاك التلفازة ملي كيتكلم تكلم على الجزائر في واحد عادي، فهمتي؟ اميكال، حبي، فهمتي؟ وكيحاول زعما الصلح بين المغرب والجزائر وكلشي. Le président lui lance en arabe une injure et à ma stupeur, il avance son bras droit et délivre un magistral bras d'honneur tel un voyou de باب الواد. واش انتم بلا السيد ما بقاش هو ولا في المعيار السبان بالعربيه، وديك هز اليد ودار ديك ضرب لو برا دونور، ما يمكنش نوريه لكم هنايا. الوغ نكملوا هاد القرايه هادي. Le président austère qui se donnait à voir quelques instants plus tôt avait disparu. J'avais devant moi un autre homme, un jeune garnement des rues, prêt à tout. Il s'est levé de son fauteuil et s'est mis à sautiller de façon étrange, un peu hystérique. Je ne saurais dire s'il sautait de joie ou de colère, mais je le revois très bien. Il a bondi à plusieurs reprises. Il trépignait comme s'il avait perdu le contrôle de son personnage. Les insultes contre Hassan II pleuvaient. J'étais stupéfait. Jamais je n'avais vu un chef d'État dans cet état.
ce n'était qu'un torrent واد زعما ماشي ان torrent واد ديال المعيار d'invective à un niveau insoutenable de grossièreté, d'obscénité, de vulgarité. Sans transition ont suivi les menaces. Hassan II ne l'emportera pas au paradis. Il ne sait pas ce qui l'attend. L'Algérie ne se fera pas rouler dans la farine. ودابا هذا بومدين بنفسه كيقول l'Algérie ne se fera pas rouler dans la farine. اش كان باغي بومدين؟ اش كان باغي من المغرب؟ دونك هذا قضيه اشنو كان باغي يصغى كان عنده شي حاجه كان باغي الحسن الثاني يقسم معاه شي حاجه. هي هذه دابا ملي هاد جون دانييل اللي ما عنده حتى انتيري في هاد القضيه جا قال هاد لانفورماسيون l'Algérie ne se fera pas rouler dans la farine. زعما كان طامع زعما بحال حنا خدينا الجيري شي حاجه. هي هذه دونك اوتوماتيكمون كان عندهم الطمع في الصحراء. ولكن الحسن الثاني عاقب القالب ديال بومدين هو وداك لو جينيرال سالازار اللي كان في لو غوفرنور ديال الصحراء. كان ديك الساعه كان فرانكو عيان مريض كلشي. اشنا دار داك الجينيرال سالازار هو بومدين اتفقوا خلقوا ان 73 خلقوا البوليزاريو. قالوا لي البوليزاريو غادي نتفقوا حنايا والجزائر الغوفرنور الاسبانيول والجزائري بيناتهم غادي يستغلوا الصحراء. الجزائر غتلقى منفذ فين تخرج الحديد ديالها ناحيه الصحراء، واسبانيا غادي يبقى ديما تمكن ليها تبقى في الصحراء على طريق واحد الدويله اللي هي اللي غادي تخترع اللي غادي تخلق اللي غتسمى بوليزاريو كيسيرها. فهمتي هادشي البلان اللي كان داير. ولكن الحسن الثاني جمعوا طواهم بجوج هوب الي ما كانوش كيستناو قضيه هاد الصحراء هاد المسيره الخضراء من خرجت ليهم. ما كانوا يقولوا مستحيل هادشي يوقع غتكون هاد المسيره الخضراء. جمع حبوا تبن فهمتي لا اسبانيول ولا الجزائريين تصيدوا. ها باش نقول لكم الجزائر الطمع اللي كان عندها ها هو هذا الصحافي كيقولها غير هاد الهضره. l'Algérie ne se fera pas rouler dans la farine. Pourquoi rouler؟ هي ما عندها حتى شي انتيري في هاد الصحراء. علاش دونك si elle s'est faite rouler c'est parce qu'elle a perdu quelque chose. Essayez de comprendre يا عباد الله. Essayez de comprendre. راه بعد النوبات كنقول لكم راه في الكتاب dans les lignes on arrive à tout comprendre. فهمتي ملي السيد كيقول l'Algérie ne se fera pas rouler dans de la farine donc automatiquement elle a perdu quelque chose. Voilà. Alors j'étais d'autant plus abasourdi que l'affaire du Sahara traînait depuis longtemps. Les revendications du Maroc dataient de Mohamed V. يا عباد الله راه depuis Mohamed V. راه ماشي البارح ماشي في 75 ماشي في 73 ماشي في سميتو. راه في ايام قبل من الحسن الثاني في ايامات محمد الخامس راه المغرب كان كيطالب في الصحراء. كان كيطالب 56 ملي يلاه استقلينا. في 58 من محمد الخامس مشى لمحامد الغيزلان ودارت واحد الخطبه وكان طالبوا باسترجاع الاقاليم الصحراويه. وفي 58 نيت ملي وقعت ديك لا باطاي ديال الايكوفيون لوبيراسيون اوكوفيون ملي المغاربه هزوا السلاح ضد الاسبانيول. ما ce n'est pas aujourd'hui, ce n'est pas حنا 75 ولا 73 ولا 74. راه ما درنا لا مارش فيرت ما تحركنا حيت ملي ما لقينا باللي فرانكو راه مريض والجزائر راهي بسنانها لوبيا باغي هذاك المنفذ على كريي هي وداك لو جينيرال سالازار ils ont créé le Polisario. Il fallait bien agir. Comment agir؟ c'était le coup de poker ديال الحسن الثاني الله يرحمه هو لا مارش فيرت. عرفتي ما تسرطاتش ليهم ما بغاش تسرط ليهم الجزائريين ما بغاش تسرط الاسبانيول. هاد الفكره الجهنميه منين جات باش يدير 350 ألف إنسان من الرجال والعيالات والآليات. عطينا قلتها لكم البارح بداك الشيء سيتي فريمون كيك شوز دينيماجينابل. هذيك لا لوجيستيك ديك الماكله اللي خصهم ياكلوا ما خصوش يبقاو بالجوع مده كاع داك الطريق داك لو تراجي كله. ولو نومبر دو كاميون لو نومبر دو كار
d'autobus, le nombre de voitures, le nombre de petits. Il fallait que les routes soient dégagées, les trains, le nombre de couvertures, le nombre de boîtes de sardines, le nombre, la quantité de farine, la quantité de sucre, la quantité de thé, et puis de l'eau. Pour je l'ai dit la dernière fois, chapeau. Et vraiment, je le redis encore. Chapeau pour la réussite. بهذيك الملحمة. Et ça, et هاد القضية ما بغاش تسرط الجزائريين ما بغاش تسرط لهم وسيتو. سورتو ابو مديان ما بغاش تسرط ليه. Voilà. وهي اللي قتلته. هذيك juste quelques années après, 2 ans après, il est mort. Alors je n'oublie pas. Alors oui. Alors, j'étais d'autant plus abasourdi que l'affaire du Sahara traînait depuis longtemps. Les revendications du Maroc dataient de Mohamed V, qui entendait affirmer sa souveraineté non seulement sur le Sahara occidental, mais sur la Mauritanie tout entière. وحداني فعلا حنا الموريتانيا ما اعترفنا بها حتى في السبعينات فهمتي راه ما كناش معترفين حيت الارض مغربيه هي والصحراء وكل شيء وحتى ديك لابارتي ديال تندوف راه صافي لو غران ماروك اي سا ان شاء الله غادي شي نهار كل شيء غادي يرجع المياه ترجع لمجراها. المهم هنا je n'oublierai pas et Boumedienne non plus la défaite de l'Algérie pendant la guerre des sables. On sentait le goût de la revanche, le besoin d'effacer de mauvais souvenirs. Je n'ai plus de souvenirs de termes exacts, mais l'idée était bien celle d'une riposte qui fera regretter à l'agresseur ses remontades. L'Algérie ne se laissera pas marcher sur les pieds. Elle retorquera à tous les moyens et on verra ce qu'on verra. هادشي اللي قال بومدين. زعما الجيري ما غتضيعش في حقها. وغادي لابد ما غادي تنتقم. Elle retorquera à tous les moyens et on verra ce qu'on verra. Et c'est vrai, ça fait 42 ans que ça dure. وزعما هاد الناس كنقول لكم هاد الجنس الناقص ما كيعرفش شنو هي المسامحه نصالحوا ولا راه قلت لكم دويت معكم البارح قلت لكم راه الناس اوروبيين لي زالمون لي زونغلي لي فرونسي لي بولوني لا روسي الجير اللي وقعت كي a fait je sais pas combien de millions 45 millions de morts en Europe et malgré tout راهم تصالحوا وزيدي لقدام. حنا وهاد القنص اللي قدامنا اللي هاد كابورو اللي خلات فرنسا والجزائر هانتوما مده 42 عام هما باقي تابعيننا في قضيه الصحراء. الوغ حنا الصحراء دابا الجزائريين كيتحسب لهم حنا جينا وستولينا على الصحراء 75 هكاك. الوغ كو لو كانوا يمشيو يتقفوا شويه ويقراو التاريخ ويعرفوا راه ماشي حنا راه النهار اللي استقلينا في 56 راه كان طلبوا الصحراء. في 58 الملك محمد الخامس مشى لمحمد الغزلان ودار واحد الخطبه تما وقال لهم راه الصحراء غادي نسترجعوها. فهمتي في 63 المغرب حط مذكره في الامم المتحده كيطالب بالصحراء. فهمتي هادشي كلشي اش قدكم علاش كتعاماو الله يعطيكم العمى ديال بصح نيت الله يعطيكم العمى ديال بصح بالاخص هذوك الناس. خلينا هذوك اللي الجاهلين كنسمحوا لهم ولكن هذوك الناس اللي عارفين قصه المغرب عارفين التاريخ عارفين كل شيء وكيشدوا لك شي حوايج اللي ديك juste pour la nuisance. Ils veulent nuire au Maroc. Ils ne veulent pas d'un Maroc qui réussit. Ils ne veulent pas d'un Maroc fort. Ils ne veulent pas d'un Maroc qui va aller de l'avant. Ils veulent à tout prix retenir le Maroc باش يبقى le même niveau بحالهم هما. هادشي هو المشكل اللي كاين. Bon les amis, portez-vous bien et à plus.